السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقة جديدة بعد ماتش الأهلي والزمالك، الماتش الناري اللي احنا شفناه بين الأهلي والزمالك من شوية. ماتش كان فيه كل حاجة، ماتش كان فيه إجوان وإجوان اتلغت وضربة جزاء اتعادل وكور في العارضة وضربة جزاء ما اتحسبتش والفار والحكم اتسب واتشتم واتمدح في نفس الوقت، ولعيبة اتثبت واتشتمت واتمدحت في نفس الوقت، ولعيبة هجوميا كانت وحشة وهم أصلا مهاجمين، ودفاعيا كانوا كويسين، ولعيبة مدافعين كانوا وحشين أصلا على المستوى الدفاعي وهجوميا كانوا كويسين. بص، الماتش كان عباره عن فيلم. يعني انا كنت شايف الماتش كده، الماتش عباره عن فيلم. 10 دقايق كمان وقت بدل ضايع في الشوط الاولاني، 8 دقايق وقت بدل ضايع في الشوط الثاني، فانت بتتكلم في تلت ساعه لعب، فوق 90 دقيقه. بص، الماتش كان فيه كل حاجه، بس للامانه من وجهه نظري الماتش كان دقايق الملل اللي فيه قليله. يعني الوقت اللي انت مليته، او خلينا نتكلم بشكل اوضح شويه، الماتش ده لو هقارنه بماتشات قمه تانية، لا الماتش ده كان حلو. بعيدا بقى عن مين كسبان ومين خسران، الماتش ده كان حلو، الماتش ده كان فيه كوره، الماتش ده كان فيه سسبنس خصوصا الشوط الاولاني. الماتش ده راح وجه كذا مره. الماتش ده كان فيه رومونتادا معموله، مفيش فريق كان ليه الغلبه على الاخر قبل الماتش. خلينا بقى قبل ما اكلمك على الماتش نفسه. فلو انت اول مره تشوفني يا معلم، خش اعمل اللايك والشير والسبسكرايب المتين، وتعالى بقى نتكلم واحده واحده. هل الاهلي كسب الماتش ده عشان الاهلي جامد من وجهه نظرك؟ يعني الاهلي جامد فكسب الماتش، ولا الزمالك اللي تراجع كتير قوي فهو اللي سلم الماتش للاهلي؟ طيب، احنا من قبل الماتش قايلين الماتش ده الفوز فيه هيبقى فوز معنوي، يعني الفوز ده مش هيحسم دوري، خلينا بس متفقين على النقطه دي. يعني فوز الاهلي على الزمالك النهارده مش هيحسم الدوري، بس احنا عارفين ان مكسب الاهلي او مكسب الزمالك في العالم المنافس في ماتش قمه بيديك دفعه معنويه كبيره جدا، خصوصا وانت كمان داخل على توقف دوري. والزمالك كان عايز يبقى ليه الابر هاند ويبقى في الصداره زي ما هو موجود في الصداره، وكمان كسبان الاهلي. الاهلي عايز يقول لا انا رجعت وانا فقت قبل المدرب الجديد ما يجي وقبل توقف الدوري ما يكون موجود. فالمباراه على المستوى المعنوي هتفرق كتير قوي مع الاهلي، يعني الماتش فرق كتير جدا مع الاهلي على المستوى المعنوي. عوده الروح كمان، خد بالك الاهلي النهارده ما كانش احسن حاجه، عشان بس خلينا متفقين، وهنتكلم فني على الماتش بالتفصيل يعني. لكن الاهلي النهارده ما كانش احسن حاجه. الزمالك انا وجهه نظري هو اللي خسر نفسه الماتش، او يانيك فريرا هو اللي خسر الزمالك الماتش من وجهه نظري. ليه؟ انت النهارده في بدايه الماتش نازل ضاغط على الاهلي، الملعب مايل كده ناحيه الزمالك، تتكلم في ضربه جزاء جات لك، اتعادت، يعني ضاعت واتعادت وستر ربنا عليك، اتعادت واتسجلت. والناس بس اللي ما كانتش فاهمه ضربه الجزاء اتعادت ليه، اتعادت عشان ياسر ابراهيم كان داخل منطقه الجزاء وعبد الله السعيد لسه بيشوط، فما ينفعش يكون في لعيب من الفرقه المنافسه موجود في منطقه الجزاء وانت لسه بتشوط. فعشان كده الحكم عادها. يعني الحكم مش غلطان في الحته دي، عشان الناس كانت متحامله شويه على الحكم، الحكم ما كانش غلطان في الحته دي للامانه يعني. فتعادت وسجلت، واحنا يعني من زمان ما شفناش الشناوي بيصد ضربات جزاء، فالحمد لله ان هو كان صدها، بس يعني ايه، في فرحه ما تمت في نفس الوقت. بس انت خدت الايدج ده، يعني انت ركبت الماتش في اول 20 25 دقيقه، كنت ضاغط الاهلي. ناصر ماهر مضيع كوره برده في الشوط الاولاني ما تضيعش في اول 20 دقيقه. انت كنت راكب الماتش يا معلم. بس الزمالك جاب الجون من هنا، انا لقيت الفرقه بالظبط بترحل. يعني الفرقه كلها بالظبط بقت اربعه ورا، قدامهم اربعه، قدامهم اتنين. انت قلبت الماتش 4-4-2 ليه؟ هل انت تضمن الاهلي؟ هل انت ما حدش قال لك ان الاهلي بيعرف يسجل؟ هل انت حد قال لك ان الاهلي دي فرقه صغيره فهتعطل قدامك؟ هل انت كنت واثق في قدراتك الدفاعيه قوي كده؟ بأمارة ايه؟ على خيبه ايه؟ انا اسف يعني، بأمارة ايه يا معلم؟ فالتراجع المبالغ فيه للزمالك ده طبعا هو اللي ادى لخساره الماتش. وكان في وقت انا وصلت لمرحله كده قلت يا باشا الاهلي لو قعد يلعب من هنا لبكره مش هيجيب اجوان. يعني انا جت في الدقيقه 60 66 كده، شايف محمد هاني عمال يرفع عرضيات مفيش حد بياخدها، كوكا عمال يرفع عرضيات، وكوكا اصلا يعني بسم الله ما شاء الله يعني ملك الميس باص. النهارده اكتر لعيب في الملعب تقريبا عمل ميس باص. يعني بجد بجد الواد ابيض على المستوى الهجومي، ابيض. ما جاش ما جاش يعني الواد كوكا بالذات والله العظيم ابيض. هجوميا هو ما جاش خالص، مفيش عرضيه واحده. انا نسيت يا باشا ان احنا عندنا مشكله في الناحيه الشمال دي من ايام صبري رحيل. يعني خلاص، انا كنت نسيت، انا علي معلول الله يمسيه بالخير يعني كان نساني الموضوع ده. لا احنا عندنا مشكله في الناحيه الشمال. على مين باع كريم الدبيس؟ انا مش عارف. يعني مين باع كريم الدبيس؟ مين باعه؟ مين مشاه؟ ده سؤال يستحق الاجابه بصراحه. مين مشاه؟
كوكا انا مش شايفه باك شمال باي حال من الاحوال. الحسنه الوحيده اللي عملها النهارده هو ان قدر يخلي بزيرو ده بزيرو، بزيرو حرفيا. الراجل النهارده ما عملش حاجه، لكن هو على المستوى ما بعد نص ملعب الاهلي هو ما جاش. والله العظيم ابيض شفاف. الواد عمل كميه ميس باص متخلفه عقليا، مفيش رفعه، مفيش اوفر بيتعمل. احنا بقى كنا بنعمل ايه يا معلم؟ انت عرضيات من هاني، عرضيات من طاهر، عرضيات من نص الملعب، عرضيات من ياسين مرعي. مش عرضيات بقى طول يعني، كور طوليه قطريه. حلو الكلام. كله عمال بيسقط جوه ومفيش حد بيستقبل. فانا قلت الاهلي، انا جيت على الاستين كده قلت الاهلي لو قعد ايه من هنا لحد بكره مش هيجيب اجوان. ليه؟ لان انت عندك حسام عبد المجيد، واخد بالك، وعندك الواد محمد اسماعيل، الاثنين طوال، ومدافعين الزمالك كلهم طوال، فانت عمال تسقط كور دب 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 دب، ما عندكش حد يا باشا يجيب الكور دي. بس بمنتهى البساطه يعني. تبص تلاقي الحل كله جه في كره في الارض، كره في مساحه ضيقه، بس لعيب عنده قرار، مش كيمياء. لعيب عنده قرار، قرر ان هو يخش. محمد شريف رغم كل مساوئه في الملعب، ورغم ان هو النهارده تقريبا ما عملش اي حاجه طول المباراه، بس هو قرار واحد خده ان هو يرقص حسام عبد المجيد. قرار. لعيب عنده قرار، بيعرف ياخد قرار. حلو الكلام. ولعيب عنده قرار ان هو يشوط من مره واحده وهو لسه نازل ما بقالوش دقيقتين. بس مش كيمياء يعني، ما حصلش اي حاجه زياده. نفس الكلام ضربه الجزاء، لعيب عنده قرار ان هو يخش يهاجم المنطقه دي ويلبس. وحسين الشحات ما شاء الله عليه بجد، هو من احسن اللعيبه اللي جت الاهلي اللي بتعرف تاخد فورات ضربات جزاء. يعني حسين الشحات برنس ملك في الحته دي، حتته احسن واحد يلبسك احلى ضربه جزاء. اتفرج كده على ماتش حسين الشحات هتلاقيه احسن واحد بيلبس ضربات جزاء، واحسن لا واحد بيلبس فاولات. ده اللي حصل بالظبط. فهوب الماتش في 3 4 دقايق اتقلب من 1-0 ل 2-1 للاهلي. طيب، هل ده يقول ان الاهلي كان كويس النهارده؟ لا، الاهلي ما كانش كويس النهارده، في لعيبه كتير ما كانتش كويسه النهارده. بس ده بسبب انا وجهه نظري يعني، وانا اسف، غباء مدرب الزمالك. انت النهارده استغبيت في الماتش قوي قوي. يعني انت بتراهن على دفاعك بأمارة ايه؟ بتراهن انك هتفضل تدافع قدام الاهلي بأمارة ايه؟ عايز اقول لك ان تعالى بص على الاحصائيات كلها لصالح الاهلي. يعني الكور الخطر اللي على المرمى اللي اتشاطت مش عارفها 2 للزمالك و6 للاهلي. الاستحواذ للاهلي. هقول لك على احصائيه بقى اوسخ من كده تعرف ان الزمالك على المستوى الهجومي كان اي كلام النهارده. مفيش كورنر واحد للزمالك طول ال 100 وشويه دقيقه اللي احنا لعبناهم دول. الزمالك ما جالوش ضربه ركنيه واحده، وخمس ضربات ركنيه للاهلي. الاستحواذ كان للاهلي. فانت سايب الماتش للاهلي بامارة ايه؟ انك هتلعب على التحولات والمرتدات بتاعتك. ما انت برضو بتلعب الاهلي يا معلم، ما انت مش بتلعب فاركو يعني. يعني الاهلي برضو يعني هو مشكله ان هو راجل قدر ان الاهلي انا هسيب له الاستحواذ وهلعب بقى على التحولات بقى وايه، وانا عندي بقى السرعات قدام وعبد الله يرمي لي ثرو كده ومش عارف ايه وبتاع والدنيا هتمشي. مفيش الكلام ده يا اسطى، مفيش. انت بتلعب الاهلي، انت بتلعب الاهلي، والاهلي مش في احسن حالاته، والاهلي لو كان اتغلب النهارده الجمهور كان فشخ اللعيبه. فالعيال داخله مشحونه، مفيش اوبشن ان احنا نتغلب النهارده. فده اللي حصل. يعني انت النهارده بتلعب الاهلي بخطه دفاعيه في ماتش الاهلي لازم يكسب فيه. الاهلي تعالى خش كده السيناريو بقى التاني. الاهلي لو كان اتغلب النهارده الجمهور كان فشخ اللعيبه بالاداره بعماد النحاس بكله. رغم ان انا بقول لك الاهلي ما كانش حلو النهارده يعني تعالى كده لو نقيم اللعيبه النهارده كده نبص على لعيبه الاهلي النهارده. لا. مين مثلا؟ تعال نبدا يا سيدي. مين؟ الشناوي بصراحه النهارده كان ممتاز. الراجل طلع ضربه جزاء، وانا دي في حاله نادره من الشناوي ان هو يستخدم ايده اصلا ويفردها الحمد لله. وان كانت اتعادت بس الراجل كان ممتاز النهارده. كان في انفراد برده في اول الماتش لاخوان بزيرو. ده برده لو كان دخل جون كان هيفرق كتير جدا. الشناوي كان كويس بصراحه، كان ممتاز. ياسين مرعي انا شايف ان هو خامه كويسه جدا يا جماعه. انا شايف الولد ده خامه كويسه جدا جدا جدا. و... و... وينفع في الاهلي. يعني في لعيب كده تقول ان هو ينفع في الاهلي وما ينفعش. يعني شايف ياسين مرعي ينفع مثلا، مصطفى العش ما ينفعش في الاهلي. دي قناعاتي، ممكن اكون صح ممكن اكون غلط، بس انا شايف ياسين مرعي ينفع في الاهلي. كوكا على المستوى الدفاعي كان كويس معقول، حد من بزيرة ده شويه كتير، لكن على المستوى الهجومي هو ابيض.
مش على المستوى الهجومي يا سيدي، عشان يا عم هتقول لي اصل الراجل اصلا ده مش مكانه. يا باشا على مستوى التمريرات نفسها. يعني هو من بعد ما بعد نص ملعب الاهلي، نص ملعب الخصم، هو ما فيش، هو ما جاش. هو عمل كميه بيس باص النهارده تدرس، اقسم بالله العظيم. يعني خش هات الماتش كده شوف عمل كام ميس باص الواد ده النهارده. ما فيش عرضيه واحده تقول ان انا عندي باك شمال. حتى ايه ما بيلعبش في مكاني؟ طب انا خلاص انا لبستك، اعمل ايه؟ محتاج باك شمال يعمل عرضيات. محمد هاني انا يعني انا شايف واحد عامل ماتش معقول. مش هقول لك يا عم ان هو ماتش فشيخ، بس عامل ماتش معقول بامانه. يعني في الوقت اللي كان لعيبه الاهلي كلها عماله تحنكش، هو الوحيد اللي كان بيفكر يعمل حاجه مختلفه، يعمل عرضيه، عارف ان هو الجبهه الوحيده اللي شغاله في العرضيات قبل الجونين ما يخش. على مستوى الدفاع برده كان معقول. مروان عطيه ده واحد من احسن ماتشاته اللي شفتها بيلعبها مع الاهلي، بما يرضي الله. من احسن ماتشاته اللي شفتها مع الاهلي. الولد بصراحه النهارده كان هو الرقم 6 الوحيد اللي في الاهلي. وعلى فكره يعني لو الزمالك كان فايق شويه، والزمالك كان عايز يعمل تحولات على الاهلي، والزمالك كان عبد الله السعيد ونص ملعب الزمالك فايقين شويه، اقسم بالله العظيم كانوا كلوا عيش، احلى عيش على نص ملعب الاهلي. ليه؟ لان باختصار ما عندكش حد سته غير مروان عطيه. انت بتلعب بثمانيتين طايرين، اللي هو محمد علي بن رمضان وتريزيجيه، وسايب مروان عطيه سلبوته لوحده كده في نص الملعب سته. فبالتبعيه عادي جدا، انت اي 1 2 عليه خلاص شكرا يا باشا، بقيت انت والمدافعين والاثنين المدافعين شكرا. انت والاثنين السردباكين. فبصراحه يعني مروان عطيه كان اسد النهارده في نص الملعب، وبصراحه يعني يستحق كل الاشاده يعني. بن رمضان ما حسيتوش، انا بقالي حبه ما حسيت من رمضان ده يا جدعان، كان جاي لنا مارادونا والله العظيم. يعني بن رمضان ده كنت حاسس ان هو جاي الاهلي مارادونا. كنت حاسس ان انا جايب بقى لوكا مودريتش في الاهلي، فاهم؟ ديب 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 وبتاع، والواد بقى عمل كام ماتش في كاس العالم. بعد كده الواد ضرب غطس مقبش. مش انا مش عارف في ايه. والمصحف الشريف. يعني النهارده لقيت نفسي وانا بتفرج على الماتش كده، يا جدعان هو مش ده كان جاي مارادونا؟ ايه اللي حصل؟ الواد فعلا والله كان جاي تحس انك جايب لوكا مودريتش كده، عمال ويلم ويعمل فينتات وبتاع ويخش هو. ما مختفي تماما. تريزيجيه النهارده برضو يعني بغض النظر عن ضربه الجزاء اللي هو جابها، انا كنت شايف ان هو مش حلو صراحه في المباراه كلها. تريزيجيه ما سيء جدا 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 في الماتش. بيحاول بس مش تريزيجيه. يعني يا جدعان انا جايب تريزيجيه. انا جايب يعني واحد احسن في اخر 5 6 سنين لمنتخب مصر، هو من احسن اللعيبه اللي موجوده، او تاني احسن لاعب بعد محمد صلاح، وساعات كنت بتفرج على محمد صلاح نفسه. المفروض انا جايب فرده تشيلني مش تشلني. انا جايب فرده تشيلني مش تشلني. تريزيجيه حاليا بيشلني. يعني اتمنى ضربه الجزاء دي، وان هو مستمر في التهديف للمباراه الرابعه على التوالي. وان كان زي ما بقول لك هو مستمر في التهديف لكن مفيش اداء. مش ده تريزيجيه. اي حد شاف تريزيجيه قبل كده وشاف تريزيجيه مع منتخب مصر هيقول ان ده مش تريزيجيه اللي في الاهلي. بن شرقي النهارده اللي كان غريب بصراحه. يعني بن شرقي النهارده على المستوى الدفاعي انا مش فاكر له حاجه في الماتش غير الكره اللي طلعها من على الخط دي بس. مش فاكر له اي حاجه تانية. يعني تقولي فاكر له اي لمسه عملها على المستوى الهجومي؟ لا. اي كره عملها؟ لا. اي عرضيه عملها؟ لا. انا مش فاكر له غير الكره اللي طلعها اللي كانت ممكن تقلب الماتش ل 2-0 للزمالك قبل الجولين ما يخش، قسما بالله ما فاكر غيرها. محمد شريف نفس الكلام، مش فاكر له حاجه غير الفنت اللي عمله والزحلقه اللي عملها دي، اللي لمها لحسام عبد المجيد برضه. محمد طاهر انا مش فاكر له حاجه. يعني زي ما دخل زي ما خرج زي ما اتصاب زي ما انا مش فاكر له اي حاجه. اقسم بالله العظيم مش فاكر له حاجه. يعني كل لعيب انت برضه حتى لو اداؤه سيء في الاهلي فانت بتتكلم عنه بحرج شويه لانه عمل حاجه في الماتش. فاهم قصدي؟ يعني بتتكلم على كوكا، بس كوكا برضه وقف بزيرو طول المباراه، كان عامل اداء دفاعي كويس، مش عارف تفتح بقك. بن رمضان ها برضه ما كانش احسن حاجه وما كانش اسوأ حاجه برضه. تريزيجيه جاب ضربه الجزاء، بن شرقي طلع جون محقق للزمالك، محمد شريف اسيست الجون الاولاني. فاهم؟ وان كان اللعيبه دي كلها اداءها سيء، انا بقول لك اللعيبه دي كلها سيئه، بس كل واحد عمل حاجه مخليك بتتكلم باستحياء شويه. يعني بتتكلم برضه وانت ايه، عصر على نفسك ليمون. طاهر انا مش شفتلوش حاجه، والمصحف الشريف ما شفت له اي حاجه. مش فاكر له اي حاجه في الملعب غير ان هو اتصاب وخرج بس. وانا ما اعرفش هو ليه بيلعب على حسين الشحات وليه بيلعب على عبد القادر وليه بيلعب على ناس كتير قوي. يعني انا مش عارف بصراحه. يعني حسين الشحات يلعب عليه مرتاح. وزي ما شفنا يا جماعه الكوره سهله. الدنيا مش كيمياء. الكوره عايزه لعيب عنده قرار. اصحاب الخبره اللي في الاهلي كتير.
محمد شريف النهارده اهو هو سيء جدا جدا في الماتشات اللي لعبها مع الاهلي، ولكن في ماتش زي ده عايز لعيب عنده خبره، عايز لعيب عنده خبره في ماتشات قمه. يو، خلاص خلصنا. هو عمل الويو دي، خلى حسام عبد المجيد فسحه خلاص، خلى حسين الشحات هو. حسين الشحات لعيب نازل في الدقيقه 70 ولا حاجه و70، اول كورتين ضربه جزاء وهدف. كره سهله. احنا مشكلتنا كلها في الاهلي على فكره الفتره اللي فاتت ان مفيش قرار، مفيش لعيب بياخد قرار، مفيش لعيب بيفكر يشوط، واللي بيشوط هو بيشوط في رجلين اللعيبه تحت. فاهم قصدي؟ مفيش لعيب عنده قرار في الاهلي. دي مشكلتنا، دي مشكله محمد شريف الفتره اللي فاتت، ما عندوش قرار رغم ان هو عنده خبرات كتيره جدا. اللعيبه كلها بتعمل كل حاجه ما عدا انها تاخد القرار بتاع اللمسه الاخيره، بتاعت ان انا خلاص هشوط، او ان انا هسجل، او ان انا لا هبصيها. بالمناسبه يعني عمر كمال عبد الواحد ده يعني استغفر الله العظيم كل ذنب. كنت هو اقول الفاظ ما ينفعش تتقال بس عيب. يعني ايه يا اسطى؟ طب ايه انت عايز تعمل ايه؟ عايز توصل لايه؟ يعني اختمها النهارده، خلينا نفتكرك بحاجه حلوه كده. انت الواد ديانج موصلك انت والجون في الستة ياردة انفراد يا اسطى. ايه يا اسطى؟ ايه يا اسطى؟ ايه؟ هتجيب جون امتى؟ هتعمل جون امتى؟ هتجيب ضربة جزاء امتى يا اسطى؟ ليه؟ موجود في الاهلي بتعمل ايه؟ 31 سنة، يعني انت برضه مش لعيب صغير ولا لعيب ناشئ هقول يا باشا ده لسه جاي منه. لا انت مش جاي منك يا اسطى، انت ما كنتش كده يا اسطى. انت الكرة دي يعني حرق الدم وشتايم وقلة ادب. ليه يا اسطى؟ ليه؟ انت تخيل، انا تخيلت اللحظة كده قسما بالله العظيم، بعد الكرة دي ما ارتدت بقى على الناحية التانية للاهلي والزمالك كان ضاغط بقى في اخر 3 4 دقايق في الماتش، قلت قسما بالله الزمالك ده لو جاب التعادل الواد ده يعني هيتهان، هيتهان على الكرة اللي ضيعها دي، هيتهان. ومش اول كوره يا اسطى. انا ما اعرفش في لعيبه في الاهلي يا جماعه مش لعيبه اهلي، مش تيشيرت اهلي والله، موجوده كده، موجوده زياده عدد. وفي لعيبه موجوده مؤثره، وفي لعيبه تنفع تبقى بدله مؤثره. اهو احمد عبد القادر انا شايف ان هو ممكن يبقى بديل مؤثر، ووليد صلاح الدين ربنا يكرمه بدا يشغل الراجل اللي هو يرجعه في كلامه تاني، وان الراجل ينزل يلعب يشتغل على نفسه، يبقى حريف احرف من ناس كتير جدا. حسين الشحات بديل مؤثر. لكن عمر كمال يا باشا، ايه يا باشا ده؟ ايه مين ده يا باشا؟ احمد رضا بديل مؤثر. لكن في عيال في الاهلي والله العظيم ما تلعب اهلي ولا زمالك يا عم. مش كده يا جدعان يعني. يعني خلاصة الكلام الماتش خلص، مبروك للاهلي وكل حاجة. الزمالك اللي ضيع الماتش من ايده، الاهلي مكسب معنوي حلو جدا قبل توقف الدولي، ولكن الاهلي محتاج شغل كبير جدا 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 على مستوى اللعب. الروح الحمد لله النهارده بدأنا يعني نشم ريحتها شوية، ان في روح وفي جرينتا وان احنا بنرجع بقى وبتاع، واللعيبه بتسلم على بعض ويعني ها شمينا ريحتها شويه. لكن على مستوى التاكتكس لا خالص. يعني كابتن عماد النحاس كتر الف الف خيرك، بس يا معلم لا احنا محتاجين مدرب. اللعيبه دي عايزه مدرب، وعايزه مدرب شوكته قويه، عايزه مدرب قوي للنادي الاهلي. انا على طول بنادي ان المدرب الاهلي قبل ما يكون عنده فنيات قويه هو لازم يكون مدرب شخصيته قويه. الفنيات يا باشا انت عندك احسن لعيبه في مصر مش هنحاول. اللعيبه دي بس انت لو شدتها، واللعيبه دي لو عرفت تطلع منها ال 100% بتاعها، يا باشا سيبهم يلعبوا من غير فنيات، هم هيعرفوا يلعبوا. فمبروك للاهلي، ومكسب معنوي مهم جدا للنادي الاهلي. ان شاء الله تابعونا في حلقات جايه باذن الله، واضغطوا الشير والسبسكرايب المتين كده، وتصبحوا على خير. السلام عليكم.